كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم عم تشوفوا الفيديو. خليني نظبط هالكاميرا بس شوي. ان شاء الله كل عام وانتم بالف خير، رمضان كريم علينا وعليكم. مثل ما عودتكم انا عادة محتواي فلوجات، فاليوم حصور لكم vlog، بس vlog اليوم انا من شوي اجيت من الشغل، والله العظيم ما صار 10 دقائق ما فيها، لسه ماني شالحه، لسه لازم اطلع من البيت. فالساعة 2 الا ربع وصلت على البيت. فاليوم عندي ضيوف لسه كمان، فحنطبخ، حنفطر مع بعض، وضيوفي كمان صعب يصوموا، يعني صايمين. فحاعمل محاشي على الافطار، وبنفس الوقت هلا في علي لازم اطلع من البيت هلا شوي، لازم اروح على مكان. فبعدين بس ارجع بدي بلش بالطبخ وتحضيرات الافطار، ان شاء الله لحق، والافطار بيصير على الساعة 6:30، ان شاء الله يتلحق الطبخ ان شاء الله. والله العظيم. وشوفوا امبارحه كان عطلتي، الجو كان مطر، شقد كان بشع. واليوم شوفوا، خليني اورجيكم احسن شيء. شوفوا لي على الجو اليوم بربكم، مو لازم هيك اجواء، هيك جو، هيك طقس يكون بايام العطلة، مو بالايام الاسبوع العادية. شفتوا على شوفوا لي الشمس، والله العظيم ما بحب ادخل على البيت. والحلو فيه وقت اللي بتشتغلوا، شوفوا لاوين كمان، شوفوا لي الحلو. المهم فالوقت لما بتطلعوا من البيت بيروح الوقت بسرعة، يعني ما بتحسوا بالصيام. فهلا رايحين، في عندي مشوار ضروري لازم نقضيه، حاخذكم معي، حصور لكم هيك الشوارع وهيك شيء مشان ما تملوا كمان. دايما فيديوهاتي عم بتصير بالبيت. ف yes. أنا اجيت على البيت وغيرت لبسي، بدي بلش بالمحاشي. في عندي هون كوسة باذنجان، عندي فليفلة حمر، بس هيك انا ما حاستخدمها، هي كتير صغيرة، بس ثنتين. في عندي بندورة كمان، بدي اعمل كمان محشي البندورة، وفي عندي ورق عنب كمان، فحاعملهم، حاقعد واحشيهم ان شاء الله. رح اهم شيء ان شاء الله. بنات ليكو هون عم تبدي تبلش اخلط الرز ببعضه. هون غسلت الخضرة، اعورتهم، خلصتهم، بدي تبلهم، بدي احشيهم. في عندي هون اليبرق كمان، حلف اليبرق كمان، فان شاء الله نلحق. ادعولي. حطيت الخضرة كلهم هون. هلا ححط الاكل على النار، بقيان ساعة واحدة للافطار ان شاء الله. بنات شوفوا عندي المحاشي لسه ما بلش، لحتى لسه ما عم ينسلق. يا هون عندي كمان طلعت ال crispy، بدي اقلي crispy كمان، بدي اعمل فتوش هلا. فانا فرطت فرطت فرطت، ما عرفت بطل عندي طيب. على اساس كنت، لحظة خليني اظبط هاي. okay، على اساس، لحظة شوي خف الصوت مشان تسمعوا علي. المهم على اساس بدي اعمل حلو كمان، بس والله فرطت. انا اجيت من الشغل، واجيت من الشغل متأخرة كمان، فورا نظفت، فورا بلشت اكل وهيك، والله تعبت. ما فالحلو ما حقدر اعمل اليوم حلو، فحوقف يعني. بنات هون انا قليت، قطعت الخبز مشان الفتوش. هلا انا تقريبا عملت رغيف، بس انه ما بيصير شيء، بتعرفتوا كيف يعني بشكل يومي بدي اعمل فتوش، فانه بينقام، فحبيت اني يكون الكمية تكون كبيرة. طبعا ما راح اعملها كلها، استخدمها كلها، يعني حسب قديش انا بحتاج. yes شوفوا انا ريحة هاي الاكلة دوختني دوختني هبلتني والله. انه انا ما رح الحق على الافطار، okay؟ يعني لسه ولا شيء ما صاير جاهز، شوفوا بس الطبختي على النار. فالمهم خلينا نكسر صيامنا. بسم الله، دعاء الصائم: اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت، ذهب الجوع وابتلت العروق وحل الاجر ان شاء الله. بسم الله. خليني اشرب مي، اكل شيء، هي الشغلة على السريع لبين بس جهز لكم السفرة هيك كلها حطه كيف حيطلع المنظر النهائي فبورجيكم. يوي شيف تشينا لسه ما صاير الاكل، عم استنى بس تخلص السيدة محاشي. اخيرا تشيبي الوروكي مايكل جاكسون تشكي برقصة تشكي بر. واو تشكي دور بالتواريخ.